ارجع ورا بقى كده انت. ولو وقع ايه اللي هيحصل؟ هيموت. اه والله. محمد خايف عليه. يا محمد ايه؟ ده انا مش محمد. بقى اشعر. لا استنى بس. تاكل عمار ما تخافش. منظر الخوف. شكلك ما صورني بس كده ما تخافش. انتوا بتفلسوا على السيدة زينب كله حاطط ايده. ما مش عارفة. عمار خلي قلبي جاي اخش. طبطب عليه. بتصوري ايه يا ماما؟ بصور بيتهم. يا حبيبتي بيساعدوكي. خلاص كمان بقى عشان انا خلاص